السلام عليكم الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جبت لكم واحد الفيديو شويه مختلف، فيديو ديال هاد النزلات ديال البرد اللي الاغلبيه ديال الناس كتهضر معاهم كتلقاهم مرض بهذا الفيروس هذا، وكيمشي لهم حاسه ديال الذوق والشم وكيقتلهم الرواح بصراحه. يعني واحد الجو اللي خايب خايب خايب، الله يبعدو علينا يا ربي. ولكن انا جبت لكم واحد الوصفه سحريه غادي تهنيكم من هاد النزلات تاع البرد، وغادي تهنيكم من الدوايات اللي كنشريهم ما كيقضيو حتى شي حاجه، حيت فعلا حتى انا مرضت واش كنشري الدوايات ما قضى لي حتى شي حاجه. هذا هو الاخر، هذا المشروب السحري هو الاخير اللي الحمد لله لقيت به، وما كنشربوش غير انا، عطيته لوليداتي، حتى بنتي كانت مريضه ودرتو ليها والحمد لله ولات بخير عليها. يعني واحد المشروب اللي كيبغيوه الاطفال، ما غاديش يكرهوه ولا فيه شي مذاق اللي خايب. غادي تشوفوا معايا المكونات اللي جد بسيطه. المهم نخليكم مع الفيديو تكتشفوا معايا طريقه التحضير والمكونات اللي غادي نستعمل في هذا المشروب السحري، وهذا المشروب الرائع اللي غادي يهنيكم بزاف بزاف ديال المشاكل. ثقوا بيا، حيت الدوايات ما عندهم حتى شي فايده. يلا معايا تكتشفوا معايا المكونات. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو في هذا المشروب السحري، غادي نحتاج هنايا واحد الحامضه، والحامض تبارك الله دابا راه موجود في السوق وثمن رخيص. يعني نستغلوا هذه الفتره اللي كيكون فيها الحامض رخيص، وهو فيه منافع اللي كثيره كثيره على الجسم ديالنا وعلى البشره ديالنا حتى هي. وانا بزاف كندخلو في الوصفات الطبيعيه حيت كنلقى واحد المفعول اللي جد رائع. وغادي نحتاج هنايا ايضا واحد الليمونه، من الاحسن تكون نافل ماشي داك مندارين صغير، يعني من الاحسن تكون واحد الليمونه كبيره نافل. غادي نحاول هنا نقسمها على جوج باش نعصرها مزيان، حيت انا بغيت غير العصير ديال الليمون. والليمون كما كتعرفوا معايا، او بالنسبه للمناطق الاخرى، مناطق ديال الشمال كيقولوا له اللتشين. كتعرفوا فيه واحد المنافع اللي رائعه، وفيه فيتامين سي، يعني كيحتوي على واحد الفيتامين رائع رائع اللي كان واخا كان زعما كنمشيو نشريوه، كنشريو الدوايات في الفارماسيان وفي الاخر ما كنلقاو حتى نتيجه. ولكن جربي هذا المشروب هذا، غادي تجي تشكريني عليه بزاف وترحمي لي عليه الوالدين. واي حد مريض الله يشافيه ويعافيه، راه اصلا هذا هو الجو ديال هذا الفيروس هذا. كل شي مريض الله يصيفط العفو للجميع يا ربي. اللي كتعرفي شي واحد مريض صيفطوا له هذا الفيديو، منها غير صدقه هذه كما كنقولوا، كل واحد يستافد حتى هو، والله ينجل الشفاء للجميع يا ربي. وواحد النقطه بغيت نشير عليها وغادي نوضحها بالنسبه للناس، العيالات اللي حاملات ممنوع يستعملوا هذا المشروب نهائيا، حيت فيه واحد المكونات اللي ما غاديش المراه الحامل تقدر تشربهم. يعني من الاحسن المراه اللي حامله تفادى ليا هذا المشروب نهائيا. صافي هنايا غادي ناخذ الحامضه، غادي نحاول نقيها مزيان كما كتشوفوا معايا. يعني الحامض تبارك الله دابا راه موجود في السوق، اللهم نفعي به راسك ونفعي به وليداتك، وبعدي من الدوايات ديال الفارماسيان كيزيدوا غير يضيعوا. اول حاجه تضيع الفلوس، هذه اول حاجه. كون غير كتكون شي نتيجه ماشي مشكل، وثاني حاجه ما كتلقايش نهائيا النتيجه، من الاحسن تلتجؤوا. انا كنصحكم من الاحسن تلتجؤوا للوصفات الطبيعيه، حيت شي حاجه اللي مهمه بزاف بزاف بزاف. ومكونات اللي كتكون غير في المنزل ديالك وكتعرفي شنو حضرتي في المنزل ديالك. هنايا كنحاول نحيد الحامض، القشره البيضاء، باش ما تمرر لياش او ما تحرر لياش داك العصير ديالي كما كتشوفوا معايا، غير على حساب وليداتنا الا عطيناه ليهم باش ما يجيهمش مر. هو بصراحه كيجي غزال، يعني بحال اي عصير عادي يعني كيشربوه. انا شربوه لي وليداتي الحمد لله، يعني كنبقى معاهم بشويه بشويه حتى كيشربوه، والحمد لله راه لقيت واحد النتيجه اللي غزاله، ما بقاش كاع كيخطاني. بالنسبه لواحد الحاجه غادي نوضحها هنايا، الناس اللي ما مرضش، يعني الناس اللي ما مرضش الحمد لله وخافوا لا يمرضوا بهذا الفيروس، او خافوا لا تجيهم هاد الريحه هذه اللي كتجي ديال كيمشي لك الذوق وكيمشي لك الشم والكحه، من الاحسن تستعملوا هذه الوصفه 3 ديال المرات في السيمانه. يعني 3 ديال المرات في السيمانه نوض ندير هذه الوصفه ونشرب كويس ديال العصير ديالي وكنحمي الجسم ديالي. وبالنسبه للناس اللي مرض الله يشافيهم يا ربي ويعافيهم،
بقى يستعملوا هاد الوصفة يوميا، يعني يوميا يستعملوا هاد المشروب هذا السحري، ومن بعد اسبوع غادي تردوا عليا ان شاء الله في لي كومونتير. صافي هنا كنهز الحامضه من بعد ما قشرتها وكنقطعها الى قطع صغار كما كتشوفوا معايا، وكناخذ هنا الخلاط الكهربائي كنوضع فيه الحامض ديالي اللي قطعته مربعات صغيره، يعني غير كنقطعو باش كيساعدني على باش نطحن دوك المكونات كما كتشوفوا معايا. ومن بعد غادي نزيد عليهم العصير ديال الليمون اللي عصرت معكم، يعني العصير ديال الليمونه واحده اللي كنت عصرت معكم. كنحاول هنا نفضها باش يهبطوا لي الزوائد ديال العصير باش ما نضيع حتى شي حاجه بهذه الطريقه. غير تبعوا معايا الطريقه، ما غاديش تندموا على هذا المشروب نهائيا كما قلت لكم، وغادي ترحموا لي الوالدين في لي كومونتير حيت مشروب رائع ومشروب سحري وما عمركم غادي تستغناو عليه. دابا غادي نمشيو لثالث مكون، هو مضاد الاكسده ومضاد للالتهاب وكيحارب لينا الانفلونزا والنزلات تاع البرد، هو سكينجبير. بصراحه كيسخن لينا الذات ديالنا مزيان. بصراحه سكينجبير عنده واحد الدور رائع رائع بزاف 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 كما غادي تشوفوا معايا. هنا كناخذ غير واحد الطريف اللي صغير وكنحاول نقيه مزيان كما كتشوفوا معايا في الفيديو، يعني فيه واحد المنافع اللي كثيره كثيره كثيره. وهذا هو الوقت ديال هذا الفيروس، وهذا هو الوقت ديال هذا المرض ديال هذه الكحه وديال بزاف ديال الحوايج، اللهم نحاربوهم بوصفات اللي طبيعيه ومشروبات اللي صحيه وطبيعيه. صافي هنايا غادي نحاول نقطع معكم هاد الطريف ديال سكينجبير الطري. بالنسبه للناس اللي غادي تقول لي ما متوفرش عندي سكينجبير طري، واش ممكن نستعمل سكينجبير بودر؟ هو بصراحه من الاحسن يكون سكينجبير طري، وإلا ما عندكيش ممكن تعوضيه بسكينجبير اللي كنصبوا به يعني بودره. هادشي في حاله ما عندكيش سكينجبير طري، يعني اللي كيكونوا في الدول الاوروبيه. واخا تبارك الله راه كل شيء دابا موجود، ولكن حنا كنقولوا في حالات هو من الاحسن سكينجبير طري. صافي هنايا عندي جميع المكونات، غادي نمشي نطحن هاد العناصر مزيان وغادي نرجع معكم. من بعد ما طحنت هاد العناصر كما كتشوفوا معايا، هذا هو العصير اللي حصلت عليه، يعني طحنته مزيان. غادي ناخذ هنا واحد الكاس وواحد الصفايه، وغادي نحاول بشويه بشويه نخوي الخليط ديالي او العصير ديالي كما غادي تشوفوا معايا. ونحاول هنا نحرك شويه بالمعلقه باش نحاول غير ندوز العصير ديالي وبس كما كتشوفوا معايا. يعني كيكونوا داك التخت ديال الليمون وديال سكينجبير والحامض، يعني الاغلبيه ديال وليداتنا ما غاش يبغيو يشربوه، وحتى حنايا يعني كيجينا شويه قاصح. من الاحسن تصفيوه مزيان كما كتشوفوا معايا. انا كنساعد هنايا بواحد معلقه صغيره باش كنحاول نصفي مزيان العصير او المشروب ديالي السحري، حيت فعلا سحري 100%. وما غاديش تندموا عليه. وبعدوا لكم من الدوايات، بعدوا نصيحه، حيت كاينين شي حوايج ما كيقديش عليهم الدواء، يعني خاص ضروري وصفات اللي طبيعيه، وصفات ديال جدودنا، والحمد لله هما اللي نافعينا، هما باش كنكبروا بهم وليداتنا. الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي. صافي كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه كنحاول نعصر مزيان داك اللب ديال العصير ديالي كما كتشوفوا. هنا بقى لي واحد شويه غادي نخويه معكم، وغادي نحاول نكمل العمليه بهذه الطريقه. واي اخت بغات شي وصفه طبيعيه كتبيها ليا في لي كومونتير، وانا غادي نحاول ندير جهدي ونجربها ونشاركها معكم. علاش لا؟ اي وصفه كما كانت، وصفه ديال الشعر ديال الوجه، يعني اي وصفه كما كانت كتبيها ليا في لي كومونتير. انا كنقرا جميع لي كومونتير ديالكم، كيفرحوني بزاف، لا بالنسبه الايجابيه ولا بالنسبه للسلبيه. صافي هذا هو العصير ديالي دابا وجد ليا كما كتشوفوا معايا. انا كندير غير هذا المقدار اللي كنشرب، يعني ما كنديرش كميه كبيره. صافي هنا كنحاول نحليه بواحد معلقه صغيره ديال العسل طبيعي، يعني من الاحسن تكون عسل حره، يعني من الاحسن. وبالنسبه للناس اللي مرض بالسكر ما يستعملوش نهائيا العسل، يعني يحيدوا عليهم العسل ويشربوا هذا المشروب هكاك، راه هو كيجي مزيان. ولكن اللي ما عندهمش زعما شي مرض يديروا واحد المعلقه ديال العسل، حتى هي كتساعد بزاف بزاف، وفيها واحد المنافع اللي كثيره.
ومن الاحسن كما قلت لكم تكون عسل طبيعيه 100%. صافي كما كتشوفوا معايا انا كنحاول نحرك ديك العسيله ديالي مع العصير كما كتشوفوا معايا. وهذا هو العصير يعني او المشروب السحري اللي كيساعدني، وهو الحمد لله اللي نقذني من ديك المرضى ديالي. يعني قتلتني الكحه والرواح والشم والذوق، يعني ما خليت دوايات. وفي الاخير رجعت المشروب الطبيعي ديالي هو اللي وقفني على رجليا. الحمد لله كنعطيه لوليداتي وكنعطيه لراجلي، يعني الحمد لله هو اللي نوضني، هو الاخر، يعني هو المشروب الاخر اللي شربته ولقيت واحد النتيجه اللي رائعه. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء.